الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. أسرع يا باسم. هل الجميع هنا؟ ليام الطوغان ابن أرسلان الآن، إننا ننتظرك. أنا مستعد، فلنذهب. اختطفوكم من منازلكم وكنتم أحراراً، وأحضروكم هنا لتموتوا في حقولهم عبيداً. ذبحوا إخوتنا كالكلاب في الشرقية، والآن قد اختطفوا المزيد منا. لا، ليس بعد الآن. وعدتكم بحياة جديدة، أعطيتكم كلمتي. ينضم إلينا المزيد يومياً من أقل أهل بغداد مكانة إلى أعظمها. إن الله معنا، فمسعانا حق وقدرنا أن نحقق العدل. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إن الحكم إلا لله. عليكم أن تعرفوا قدركم أيها المتمردون. أنا صديقك سيد العبيد. أنت في عيدك. لقد رأيتك. الحمد لله، أنت أخ لنا الآن.